نخدمو دابا ديوبتر سفيريك. هاد لي ديوبتر سفيريك كاينين دو تيب، ديوبتر سفيريك كونكاف و ديوبتر سفيريك كونفكس. نشوفو الفرق بيناتهم شنو هو، نعطيكم لاكسيس ديالهم كيفاش تعرفوهم. نرسمو لاكس اوبتيك، نرسمو واحد الديوبتر. كاينه واحد الديوبتر دايره بحال هكا، و الديوبتر الاخرى دايره بحال هكا. لا لوميير جايه من هنا، هذا هو سونس بوزيتيف. لانديز ديال الميليو الاول هو ان، لانديز ديال الميليو الثاني هو ان بريم. لانديز ديال الميليو الاول هنا ان، وهنايا ان بريم. نتوما باش نعرفو واحد لاستيس باش انا كنعرفها، لا لوميير جاينا من هنايا. في الفرونسي كنعرفو هادية نكتبو مثلا كونفكس، صافي. ها هي سي كونفكس، والاخرى العكس ديالها راه كونكاف، صافي. هادي كونفكس وهادي كونكاف، صافي. فاهمين على هادشي؟ دابا نعرفو فين هما واحد لي بوين تاع كاركتيرستيك ديال الديوبتر. عندها هذا كيتسمى هذا هو السومي، بويسكو هادي دايرة في كونفكس، هذا هو السونتر ديالها. لوطخ هادي كونكاف، السومي ديالها هو هذا، وهنا كاين السونتر. يعني الغيون تاع الديوبتر كونفكس هو سي اس. افيك سي اس هناك شنو نديرو؟ خدينا لا فالور الجبريك سي اس افيك لو سونس بوزيتيف، يعني سي اس غتكون هادي بوزيتيف. هنايا سي اس مشينا لو سونس كونترير ديال السونس بوزيتيف، دونك هادي غتكون نيجاتيف. صافي تفاهمنا. هذا اس سي كيتسمى الغيون. الا عطاكم في ليكزام ولا شي اكزارسيس قالك ديوبتر كونكاف ولا كونفكس دو غيون ار 1 مثلا ولا ار 2، عرفوا ديك ار 1 ولا ار 2 راه هي اس سي. لي غولاسيون دو كونجيغاسيون، هاد لي غولاسيون دو كونجيغاسيون علاش كنبغيوهم ولا علاش كنحتاجوهم باش نحسبوا مثلا عندنا البوزيسيون ديال لوبجي، باغي نعرفوا البوزيسيون ديال ليماج. الغولاسيون اللي كتجمع لينا بين لوبجي وبين ليماج كتسمى غولاسيون دو كونجيغاسيون. كاينين 3 غولاسيون دو كونجيغاسيون. كاينه غولاسيون دو كونجيغاسيون افيك لوريجين او سومي، لوريجين او سونتر اي لوريجين او فويي. لا بليبار ديال التمارين كيخدموا لنا بلوريجين او سومي اي لوريجين او فويي. relation avec origine ou sommet. تبعوا معايا. عندنا باغ اكزومبل، عندنا هنايا لوبجي، هادي غير ايماجينير انا درتها باش تفهموا كيفاش كنعرفو. هنا كي مثلا هنا لوبجي نسميوه هو ا، وهنايا ليماج ديالو باغ اكزومبل غتكون هنا. غنوريكم كيفاش تحفظوا لي غولاسيون كونجيغاسيون افيك لوريجين او سومي اي او ميم طون او سونتر. دابا نشوفوا او سومي كيفاش كنعرفوها. عندنا الميل الاول شكون هو ان، ها هو ان على اس سي. حنا باغيين السومي هو اس ا موان الميليو الثاني شكون هو ان بريم على اس ا بريم ايكال ان موان ان بريم على اس سي. نعاود شوف واش كنحفظها. عندنا هذا لوبجي فين كاين في الميليو الاول، ها هو ان ميليو الاول على لوبجي، ميليو الثاني على ليماج، وهنا بدينا بان موان ان بريم على اس سي. الغولاسيون الثانية لوريجين او سونتر
هنايا كنقلبوهم، كنديرو ان بريم على سي ا موان ان على سي ا بريم est égal n prime moins n على سي اس. غندير هنايا حداها باش تعقلوا عليها مزيان. هنايا ان على لوبجي، ان بريم على ليماج، هذا اوبجي ايماج، هنا ليغاليتي ان موان ان بريم على الغيوم. هنايا كنديرو كخوا ان وهنايا ليماج، ان كتكون مع ليماج و ان بريم كتكون مع لوبجي. لوريجين او فويي، فويي اوبجي معها لوبجي فوا فويي ايماج كنرمزولها ب اف بريم مع ليماج est égal sommet fois f sommet fois f prime. كلشي غيقول شنو هي ديك فويي اوبجي فويي ايماج. غنوريكم كيفاش بعدا كنحسبوهم. شوفوا بعدا فويي الاولى فويي اوبجي، هذه فويي اوبجي كيفاش كيشرحوها؟ كيقول لك لوسكا واحد الغيوم داز لينا من هاد فويي اوبجي، كاع لي غيوم اللي غيدوز لنا من فويي اوبجي ليماج ديالهم ستخوف à l'infini. ولا بمعنى اصح كيقول لك عندنا واحد لوبجي، بوزيسيون ديال لوبجي مثلا هو الا مشينا حطينا في واحد البوان حنا نسميوه مثلا اف، هذيك البوان ستخوف سيغ لاكس اوبتيك، ولقينا ليماج ديالو في لانفيني. شنو هي لانفيني؟ ان هذيك ليماج كنلقاوها باراليل مع لاكس اوبتيك. عرفوا ان هذاك لوبجي راه حطيناه في فويي اوبجي. نعاود فويي اوبجي كيقول لك واحد البوان كاركتيرستيك كاينه في لاكس اوبتيك، الا حطينا فيها لوبجي ولقينا ليماج ديال لوبجي في لانفيني، عرف ان هذاك البوان فين حطينا حنايا لوبجي راها فويي اوبجي. كيفاش كنلقاو البوزيسيون ديال فويي اوبجي؟ غنمشيو نخدمو بولاسيون افيك لوريجين او سومي. اش كتقول لنا غولاسيون افيك لوريجين او سومي؟ ان على اس ا موان ان بريم على اس ا بريم est égal n moins n prime sur s c. ملي لوبجي غيولي لنا في اف، باش نعوضوها؟ غنعوضوها ب اف، غتولي هنا اس اف، و ا بريم غتولي لنا في لانفيني، شي حاجه على لانفيني صافي زيرو. من هنايا نقدروا نقولوا اس اف كتساوي لنا هي ان على ان موان ان بريم فوا اس سي. الا بغينا دابا فويي ايماج، فويي ايماج كيقول لك الا كان عندنا واحد لوبجي في لانفيني، لوبجي سو تخوف على لانفيني، وليماج ديالو لقيناها في واحد البوان كاركتيرستيك كاينه لنا في لاكس اوبتيك. ليماج ديالو لقيناها في واحد البوان كاينه في لاكس اوبتيك، عرفوا ان هذيك البوان راهي فويي ايماج. كيقول لك لوغسكو لوبجي سو تخوف على لانفيني، ليماج ديالو غتكون كونفوندو مع فويي ايماج. ونخدمو بلاسيون دو كونجوغيزون ان سور اس
أ كي à l'infini، يعني هذا مشى لنا زيرو، موان ان بريم سور اس. هذه من غير يمشي لنا لانفيني قلنا ليماج ديالو غتولي كونفوندي مع من؟ مع اف. est égal n moins n prime sur s c. من هنا نقدر نقولو أن اس اف بريم est égal moins n prime على n moins n prime اس c. نشوفو دابا الغرونديسمون. غرونديسمون لينيير. غرونديسمون لينيير باغ ديفينيسيون اش كيساوي لينا؟ كيساوينا هو لا طاي ديال ليماج على لا طاي ديال لوبجي. غنشوفو إلا كنا خدامين بلوريجين او سومي. الغرونديسمون اش كيساوي لينا؟ كيساوينا هو ان هنا ان بريم ان سو ان بريم فوا اس ا بريم على اس ا. شوفو هنايا الا كان لوريجين او سومي كنديرو البوزيسيون ديال ليماج على بوزيسيون ديال لوبجي، وهادو كنقلبوهم الى عقلتو فاش كانت درت هنايا ا كان هنايا ان وهنايا ا بريم كاينه هنايا ان بريم. يعني شوفو لوبجي كاين هنايا فحال كدير واحد كخوا. صافي. l'origine au centre. l'origine au centre كيقول لك الغرونديسمون ديالنا اش كيساوي لينا؟ هو سي ا بريم على سي ا. دابا نشوفو الغرونديسمون كيعطينا واحد المعلومات بزاف زوينين. كيقول لك لا فالور ابسولو، يعني لا فالور ابسولو ديالو الا كانت عندنا بوزيتيف، فالور ابسولو ديالو مش يعني كبر من واحد، كبر من واحد، شنو كنقولو؟ ان ليماج بلو غروند كو لوبجي. ان لوبجي كان مثلا لا طاي ديالو كيساوي 1 سنتيمتر، ليماج غتكون مثلا الا خرجنا الغرونديسمون كيساوي لنا جوج. ان ليماج راها دو فوا بلو غرون كو لوبجي، يعني لوبجي كان فيه 1 سنتيمتر ليماج غنلقاو فيها 2 سنتيمتر. درنا لا فالور ابسولو ديالو لقيناه صغر من واحد. شنو نقدروا نقولوا؟ ان ليماج بلو بوتيت كو لوبجي. دابا نمشيو للغرونديسمون اللي لقيناه بوزيتيف. شنو كنقولوا؟ ان ليماج renversé سمحوا لي هنايا ماشي ليماج رونفيرسي، ليماج دغوات. ولا كان نيجاتيف ليماج رونفيرسي. كاين اللي كيقول لك ايماج دغوات، ولا كيقول لك ان ليماج عندها ميم سونس، ميم سونس كو لوبجي. وهنا الا كان الغرونديسمون نيجاتيف ان ليماج سونس ديفيرون كو لوبجي. نشوفو دابا كونستريكسيون جيومتريك. كونستريكسيون جيومتريك.
ناخد دابا ديال واحد ديال الشيف ما بغات تكون سوا كونفيكس ولا كونكاف، ونوريكم كيفاش كنرسمو واحد لي تخوا غيون مهمين. ناخدو باغ اكزومبل هادي كونكاف، حيت لا لوميير جاينا من هنا. باغ اكزومبل هادي فويي اوبجي، فويي ايماج. اش قلنا قبيله؟ قاع لي غيون اللي غيدوزو لينا من فويي اوبجي غيكونو باراليل مع لاكس اوبتيك، وكاع لي غيون اللي غيدوزو لينا غيجيو باراليل مع لاكس اوبتيك، يعني لوبجي كاين في لانفيني غيدوز لنا من فويي ايماج. وكاين عاوتاني واحد الغيون اللي كيدوز لنا من سونتر، هذا هو السونتر ديالنا. نوريكم واحد لاستيس ديال الكالكول. ملي كنحسبو مثلا فويي ايماج اس ا بريم، لقيناها باغ اكزومبل بوزيتيف، هادي لقيناها بوزيتيف كيقولك دوني لا ناتور ديال ليماج. اش كنقول لهم هنايا؟ خاصكم نشرح لكم واحد الحاجه. هنايا قلنا الميليو الاول، ها الميليو الثاني. هاد الميليو الاول الا لقينا فيه لوبجي، الا كان لوبجي غيال، لوبجي كاين هنا، هذا كيتسمى اسباس اوبجي غيال. الا قالوا لكم اوبجي فيرتويال، لوبجي فيرتويال كاين في هاد الجهه هادي، هنايا ليسباس اوبجي فيرتويال. دابا ليماج، الا لقينا ليماج مثلا بوزيتيف، فين هو ليسباس ديال ليماج غيال؟ هاد الجهه اللي كاينه هنايا، يعني اترافيغ سيستيم اوبتيك اللي عندنا ليماج كتكون هنايا نورمالمون. ليماج الا لقيناها هنا كتسمى ايماج غيال، ولا لقينا ايماج فيرتويال كتكون هنا، هذا كيتسمى اسباس ايماج فيرتويال. دابا نركزوا هادشي مزيان. دابا اس ا بريم الا لقيناها بوزيتيف شنو كتعني؟ ها اس و ا بريم كاينه هنا، علاش؟ حيت هذا بوزيتيف غادي مع لو سونس بوزيتيف، يعني اس ا بريم كاينه هنا، وهاد ليسباس اللي كاينه قلنا التعامل تاع ليماج كتكون غيال. غيال الا لقينا اس ا بريم نيجاتيف، يعني اس ا بريم نيجاتيف، ها اس و ا بريم يعني كاين هنايا سونس اوبوزي ديال سونس لا لوميير، يعني كاين هنايا نقدروا نقولوا انها فيرتويال، حيت ليسباس ديال ليماج اللي كاين هنايا قلنا ايماج فيرتويال. الا قالوا لنا في التمرين مثلا عندنا اوبجي غيال، اوبجي غيال يعني اس ا كيف خاصها تكون؟ غتكون نيجاتيف. علاش؟ حيت لوبجي غيال كاين فهاد هذا هو ليسباس ديالو كيكون عندنا نيجاتيف، يعني اس ها ا فين كتكون. الا كان اوبجي فيرتويال اس ا بريم خاصها تكون بوزيتيف، حيت هاد ليسباس اللي كاين هنايا هذا اسباس اوبجي فيرتويال.